اسمعوا الصوت ده كده معايا كويس. احنا دايما بنعتبر ان الشخير ده حاجة طبيعية جدا، خاصة لو احنا مرهقين شوية. الحقيقة ان الشخير ده اخطر الامراض المرتبطة بزيادة الوزن والسمنة، لان لما البطن بتعلى بيحصل زيادة في الضغط على منطقة الصدر، بالاضافة لزيادة الدهون حوالين الرقبة، وده بتخلي الممرات الهوائية ضيقة والاكسجين في الدم ما بيوصلش بطريقة كويسة وطبيعية. فالمخ دايما بيخليك سيمي اليرت، يعني مش بتدخل في نوم عميق، وممكن يحصل في اي وقت انقطاع في النفس، وده بيتسمى سليب ابنيا، وساعتها انت لازم تخس ولازم وزنك ينزل.